ان شاء الله. اسمع، بسم الله. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. انا هنا في ال showroom في واحد l'événement privé اللي منظمينه انا وكريكر، بعد ما داروا واحد الدورة في المغرب كامله، زاروا بزاف ديال المدن، دازوا بزاف ديال الخيريات فين زاروا الاطفال اليتامى، قدموا لهم بزاف ديال المساعدات. جاو النهار الاخر عندنا في ال showroom، درت لهم واحد l'événement privé نهار قبل ما يمشيو بحالهم. دخلوا تفرجوا تشوفوا شنو كاين. مرحبا بكم. مرحبا بكم داخل كراج ديال MM Motorsport. اول حاجة كندخل كنلقاو جوج ديال لامبورغيني افنتادور من احسن ما صنعات لامبورغيني. اول وحده ال SV، ها هي 500 unité في العالم، 750 ديال الخيل، محرك 12 سيلندر. يا سلام، واحد الصوت فيها، ملي غنخرجوا غنسمعكم الصوت. كما كتشوفوا الخريطة ديال المغرب من طنجه حتى الكويره مزينة الطوموبيل، النجمة الملكية حتى هي حاضره بقوة في القدام ديال الطوموبيل. اجي تشوف الطوموبيل الاخرى، لامبورغيني SVJ، تحفة فنية. ما تعرفوش طوموبيل باتمان، واش حنا في شي فيلم؟ السيارة يا سلام، من اي زاوية كتشوفها وكتلقى الفن. الكمية الكربون اللي منزله في الطوموبيل راه كثيرة بزاف. اي غرام ديال الريح كيدخل لهذا الطوموبيل ضاربين له 1000 حساب، مين عيدخل ومين عيخرج حتى الاخر بالطوموبيل. الطوموبيل عامرة بال ventes كامله، الدخلات ديال الهواء من هنا من هنا من الجناب. اي vent كنشوفوه هنا راه هو vent حقيقي ماشي كذوب، ماشي بحال اللي ولينا كنشوفوا في الطوموبيلات دابا. يا سلام، هاد الطوموبيله خرجت 680 مليون، القيمة ديالها مليون اورو اللي كتجي مليار سنتيم ديالنا. اجي اجي دير واحد الدورة من هنا. اجي بلا ما نساو البيبان كيفاش مفتوحين، طيارة كاملة كربون من الباب من الداخل. الا جيت ندير واحد ال review لهاد الطوموبيل خصني واحد الفيديو ديال ساعة المكانة يلاه يكفيني باش ندير review عليها. تحفة فنية تبارك الله، السيارة من الخلف، لا من جهة الموتور لا من الشاكمات، واعرة. الا بغيتوا تجربوها مرحبا بكم في دوز في simulateur professionnel، يمكن لك تقدر تسوق الطوموبيل بطريقة واقعية بزاف. على بركة الله، اجي ندخلوا. احسن طوموبيل عندي في هذا ال groupe ما شاء الله، فيراري بيستا، طوموبيل ديال les vrais pilotes، طوموبيل السوقان بصح مخصصة للحلبات، les pilotes اللي هما قويين عندهم خبره كبيرة في السوقان باش تقدر تسوق هاد الطوموبيل. حتى هي كتميز بواحد ال aérodynamique خطير، حتى هي اي غرام ديال الريح كيدخل فيها الا وضربين له 1000 حساب. ال vent من هنا من الداخل، طبعا النجمة الملكية حاضره مزينة الطوموبيل، عطية واحد ال touche زوينة. شنو هذا؟ هذه ال BC بروتين جديد ديال كريكر، تريني واحد صح، وري لهم ال biceps. تبارك الله، lancement ديال البروتين ديال كريكر. قلنا شنو هنا اخي؟ شوف، كاين BCAA tropical، اللي ما كيعرفش شنو هي BCAA، هي عبارة عن احماض امينيه، وكاين بروتين. ولكن شوف، هاد البروتين ضروري خصكم تجربوه لحقاش pro whey و zéro سكر و sans lactose، يعني كتشربوه واحد 15 minutes بحال ما شربتي والو، كي profiter منه le corps ديالك. وحاجه اخرى، الماركة هذه مغربية. ماركة منها مغربي. اول ماركة مغربية اللي غتدخل المغرب في تاريخ المغرب هي هذه، واول ماركة عندها رخصه من وزارة الصحة. so والصنع ديالها فين كيكون؟ بلجيكا. الصنع ديالها بلجيكا، من احسن qualité بروتين. فيراري احسن طوموبيل عندي هنا في ال groupe. الكربون، خفه الوزن، جنطه ديال الكربون. تخيلوا معايا جنطه وحده راه كتقام تقريبا 10000 اورو، اربعة جنطات 40 مليون. حمق. كريكر بورزا جرينتي، الراية المغرب من طنجه للقويره حتى هي مزينة ال vente الكربون، الدخلة ديال الفيراري. شوف معايا فيما كتسيب عينك الكمية ديال ال carbone max في وسط المحرك ديال فيراري، 4 لتر twin turbo، 720 ديال الخيل. يا سلام، الحلم. 812 فيراري. هذا اللون هذا الموف هو اغلى لون من فيراري اللي تقدر تشريه. بلا ما نساو هاد الجنطات، هذا اللون برونز عطى واحد ال highlight للطوموبيل بواحد الطريقة واعره. موتور ديالها V12 6.4 لتر، 800 ديال الخيل، من اقوى المحركات اللي كاين عند فيراري. ما شاء الله، يا سلام. الله يرزق اي واحد اي حاجة كيتمناها، ربي يسر الامور ليكم كلكم ان شاء الله ويوفقكم. غنشوفوا فيراري اخر عاود كاين هنا. هنا فيراري بورتوفينو، 8 سيلندر، 600 ديال الخيل. هاد الطوموبيل اكثر مصيبة للاستعمال اليومي بالنسبة للناس اللي ما مهتمينش انهم يكونوا كيجريو، كيبغيو فيراري ولكن الصوت والاستعمال ديالها خفيف. رطبه في ال suspension ديالها حتى هي، ما شاء الله، طوموبيل واعره. المحرك ديالها امامي ماشي محرك خلفي بحال فيراريات اللي شفنا هنا. واحدة من احسن الطوموبيلات كاينين هنا RS 3. اجي، ماشي اي RS 3، اودي RS 3 Performance، 300 وحده في العالم. الفرق بينه وبين RS 3 normal هي ان RS 3 normal عندها 400 ديال الخيل، هذه 407 ديال الخيل. واللي كيجعلها انها واعرة هي l'intérieur ديالها اللي كيتميز بواحد الكراسة تحف فنيين دري كارو. خصنا نشوفوا ضروري البلاصة الخلفيه، كمية الكربون اللي فيه، يا سلام. القيمة كرسي واحد كتوصل حتى ل 5 المليون ديالنا. بيناتهم فرض الوجود ديالها لامبورغيني اوروس، غنية عن التعريف، اوروس S حتى هي حاضره مع ال groupe super car SUV، يعني السيارة الخارقة وعاليه في نفس الوقت. لامبورغيني دمجوا ما بين هاد جوج وخرجوا هاد السيارة هذه بربعه بلايص، عالية ما شاء الله. مفتوحة déjà، الضو، لوغو لامبورغيني كيستقبلك هو الاول. Je suis ici avec Tchek. Tchek, c'est un pilote professionnel, le propriétaire de cette voiture Lamborghini SV. Tchek, bienvenue. Merci. Comment tu as trouvé le Maroc? Bah, alors déjà super accueillant, je pense que tu en es l'image. On est extrêmement bien reçu, le garage, tout est parfait ici. Et après le Maroc, bah, c'est super sympa. Enfin moi je suis déjà venu plusieurs fois uniquement à Marrakech pour des vacances. Mais là je suis venu rouler et bah, c'est simple, avec ces voitures, rouler ici c'est exceptionnel. La réaction des gens, on est passé voir toutes les villes, etc. Donc c'était génial. Les autoroutes étaient vraiment très bonnes. Le seul sujet, c'était voilà, les gens n'ont pas l'habitude de voir des voitures de sport. Donc quand on arrivait vite, il faut faire attention. Mais par contre, les autoroutes en elles-mêmes étaient très qualitatives, très bonnes pour les voitures. Donc on a globalement pas eu trop de problèmes. Après, sur un rallye, c'est normal, il y a toujours des petites choses. Mais en tout cas, le Maroc est parfait pour ça. Merci, bienvenue, hein. Bienvenue. السلام عليكم، معكم الياس شميم، شركة كريغر Sport Nutrition. لقينا تبارك الله ترحيب كبير هنا عند محمد المرنيسي. سالينا الرالي ديالنا، غالي كريغر، اللي بدا من بروكسل حتى لمراكش وتسالى هنايا اليوم في مدينة طنجه عند محمد المرنيسي، MM Motorsport. وتبارك الله واحد la réception في المستوى، اللهم بارك، كلشي فرحان، جاو الناس كثير، المستثمرين معنا برا. و vraiment vraiment كنشكر MM Motorsport، محمد المرنيسي و staff ديالو على هذا الاستقبال. السلام عليكم، انا فاطمة السعيدي وجيت من مدريد خاصة باش نشوف هذا ال event. عجبنا بزاف، جاز الوقت مزيون. جيت انا وصاحبتي من دبي، جينا باش نشوفوا motorsport. محمد تبارك الله عليه، so عنده هذا الشيء مزيون بزاف، وواحد السيارة الاحلام ديالي كاين هنايا وهي هذه اللي انا جالسة فيها، وان شاء الله نقدر نشريها واحد المرة من عنده من هنايا. Bye bye. السلام عليكم دراري، مرحبا بنا اليوم عند محمد المرنيسي في ال showroom ديالو MM Motorsport. اليوم ان شاء الله جبنا واحد stand ديال racing simulator اللي هو ديال V12 Gaming Lounge. كيف ما كتشوفوا عندنا واحد setup من la marque ديال ايرسيد اللي كيتوفر على واحد la boîte à vitesses ديال Thrustmaster ainsi que واحد le frein à main حتى هو ديال Thrustmaster اللي كيعطيك واحد l'expérience زوينة في السوقان، و ainsi واحد l'écran اللي هي curved اللي كتخليك انك تدخل في الدور ديال الطوموبيل، انك تسوق كتحس زعما la sensation بحال بصح. عندنا جميع les jeux متوفرين، عندنا Assetto Corsa، عندنا Forza Horizon 5، عندنا Dirt Rally، عندنا Euro Truck Simulator. يمكن لكم تجيو عندنا المحل تجربوها عندنا في V12 Gaming Lounge. مرحبا بكم، تحياتي. ما شاء الله، اسمع. بسم الله. كنتمنى يكون عجبكم هذا ال vlog. تسناو الرالي الثاني مع كريغر اللي غنستقبلوا فيه الطوموبيلات اكثر. ما تنساوش ديروا subscribe وتتبعوني في انستغرام باش يوصلكم اي حاجة جديده. تحياتي لكم. الطوموبيل حانيه بزاف، خصني نرد البال. امانه الناس خصها تكون. صافي زيد دايزه، زيد زيد دايزه دايزه. شحال stress الطوموبيلات الناس، خصك ضروري ترد البال في هادشي هذا. طوموبيلات الناس ضروري خصك ترد البال فيها، وخاصة هاد الطوموبيل اللي ساوية الثمن ديالها 700 800 المليون. pare-chocs القدام تقدر تضربو، يلقى القدام ديالو ساوي واحد الثمن خيالي، يلقى الثمن ديالو بوحدو وصل حتى ل 20 مليون غير الكربون الجناح القدام. يعني واحد خصو امانه الناس نردو فيها البال بزاف. اي حاجة الناس ماشي ضروري تكون غالية باش نردو معاها البال. الطوموبيل منيرفيه بزاف، 750 الخيل، يفلت لك accélérateur شوية مشى.